السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم على قناة وصفة ناس زمان. كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. اليوم بحول الله سأقدم لكم وصفة طبيعية مجربة ومضمونة 100% لعلاج السعال والبلغم. فهذه الوصفة تم ثبوت فعاليتها في علاج السعال والبلغم من طرف البروفيسور الفرنسي راشينول. فهو من فهو من أجرى دراسة طويلة لإثبات أن هذه الوصفة فعالة جدا جدا للتخلص من السعال والبلغم. وهذا البروفيسور الفرنسي فهو متخصص في طب الأعشاب، وهذه الوصفة قد تم شرحها بالتفصيل في موقع مشهور جدا فرنسي يقدم وصفات طبيعية من طرف هذا البروفيسور الفرنسي. فضلا إذا كنت أول مرة تشاهدين القناة لا تنسي الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس لكي يصلك جديد القناة، وشكرا جزيلا لك. نمر الآن بحول الله إلى التعرف على مكونات الوصفة الطبيعية لعلاج السعال. ولدينا المكون الأول في هذه الوصفة فهو العسل الطبيعي. ولدي هنا عسل طبيعي للبرتقال، عسل البرتقال. ومن المستحسن استعمال في هذه الوصفة، أي الوصفة الطبيعية لعلاج السعال والبلغم، عسل طبيعي ذات جودة عالية لكي تحصلين على نتائج جيدة وتتخلصين من السعال والبلغم بشكل سريع جدا. فالعسل كما نعلم أنه له العديد من الفوائد، فهو من المكونات المفيدة جدا للصحة. فهو يعمل على التخفيف من شدة السعال وخاصة السعال الجاف، وأيضا يعمل على تخفيف من البلغم المتراكم في الحلق. أما المكون الثاني في هذه الوصفة فسنحتاج إلى الليمون أو الحامض، فهو أيضا له خصائص عديدة المفيدة في التخلص من السعال والحكة والبلغم أيضا بشكل سريع جدا. وسنحتاج أيضا إلى القليل من الماء في هذه الوصفة. بعد التعرف على مكونات الوصفة، أي وصفة علاج السعال والبلغم، نمر الآن بحول الله إلى الطريقة الصحيحة في استخدام هذه الوصفة لعلاج السعال والبلغم وللحصول على نتائج جيدة. فهذه الطريقة التي سأذكر طريقة تحضير هذه الوصفة فهي قد تم شرحها من طرف البروفيسور الفرنسي، ولهذا يجب عليك اتباع هذه طريقة التحضير وطريقة الاستعمال لكي تحصلي على نتائج جيدة والتخلص نهائيا من السعال والبلغم في مدة قصيرة جدا. سنحتاج إلى في طريقة استعمال هذه الوصفة سنحتاج إلى عصير الليمون أو الحامض، حبة واحدة فقط تقومين بعصرها وتخلص من البذور التي قد تحتوي عليها. وستحتاجين أيضا ملعقتين صغيرتين بالضبط من العسل الطبيعي. وكل ملعقتين من العسل صغيرتين ستحتاجين إلى 9 معالق من الماء كبيرة، أي يعني ستأخذين إناء وتضعين فيه 9 معالق من الماء، ثم تقومين بوضع ملعقتين صغيرتين من العسل الطبيعي، ويفضل أن يكون عسل طبيعي في هذه الوصفة. وستحتاجين إلى عصر ليمونة كاملة وتضعينها أيضا مع 9 المعالق من الماء، بالإضافة إلى ملعقتين صغيرتين من العسل الطبيعي. تقومين بخلط جميع هذه المكونات جيدا حتى تتجانس، ثم تقومين بتناولها. أما عدد مرات تناول هذه الوصفة الطبيعية فهي تأخذين كوب في الصباح وكوب قبل النوم. فهذه الوصفة كما قلت فعالة جدا جدا للتخلص من السعال والبلغم، وقد ثبت ذلك من طرف البروفيسور الفرنسي
الذي ثبت أن هذه الوصفة فعالة جدا جدا للتخلص من السعال والبلغم، ولكن إذا تم استعمالها بالطريقة التي تم شرحها الآن. كما قلت تقومين بأخذها لمدة أسبوع كامل، وبعد اليوم الثالث ستلاحظين أن السعال قد خف بشكل كبير جدا بالمقارنة مع السابق. ويمكن أيضا للأطفال أو المراهقين أن يأخذوا هذه الوصفة للتخلص من السعال والبلغم. بالنسبة للأطفال فيمكنك إعطاء هذه الوصفة للأطفال الذين يبلغ أعمارهم من 10 سنوات فما فوق، فهذه الوصفة أيضا فعالة للأطفال في علاج مشكل السعال والبلغم، وأيضا فعالة جدا للتخلص من شدة السعال وخصوصا السعال الجاف. بعد مرور الأسبوع الأول من تناول هذه الوصفة ستتخلصين نهائيا من السعال والبلغم. وأيضا يجب عليك عند تناول هذه الوصفة الطبيعية أن تكونين في الفراش، أي أثناء قبل النوم يمكنك شرب هذه الوصفة، و يعني أن تلبسي ملابس ساخنة، أو يمكنك أخذ غطاء وتضعينه عليك لكي تحصلين على نتائج جيدة وتفادي الإصابة بالبرد. كانت هذه هي وصفة اليوم لكي تتخلصي من السعال والبلغم، فهي كما قلت فعالة جدا، فكل ما عليك هو اتباع النصائح والخطوات التي قمت بشرحها الآن للحصول على نتائج جيدة والتخلص من السعال والبلغم في وقت سريع جدا. كانت هذه هي وصفة اليوم، أتمنى أن تجربيها وأن تتركي لي في صندوق التعليقات آراءك واستفساراتك حول هذه الوصفة. وإذا كنت تريدين أي وصفة أخرى يمكنك طرحها لي في صندوق التعليقات، وسأطرحها في فيديو لاحق إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته.